السلام عليكم خوتي، كنتمنى تكونوا كاع بخير وعلى خير. المهم فيديو اليوم كيف ما شفتوا في العنوان غنهضروا على السيارات المكشوفه، لي فواتور ديكابوطابل. غنهضروا على 5 ديال الانواع اللي ما غالياش بزاف لاي واحد يقدر يشريها. قبل ما نبداو هذا الفيديو بغيت نطرق لواحد النقطه صغيره. عندي 90% ديال المشاهده ديال الناس اللي كيشاهدوا الفيديوهات ديالي مازال ما تابونوش لاشين. المهم اللي مازال ما تابوناش نعطيه 2 ثواني يتابونا دابا ونبداو الفيديو ديالنا. يلا تابونا صافي. مزيان الله يسخر. كيف ما قلت لكم الفيديو ديال اليوم غنهضروا على سيارات مكشوفه. غادي نشوفوا بعض الماركات. عندنا 5 الانواع ديال السيارات. عندنا 4 واحد النوع. عندنا فيه 2 سيارات. عندنا فولكسواغن، مرسيدس، عندنا بي ام دبليو وعندنا بيجو. عندنا 4 اللي غنتكلموا عليهم. الموديل الاول باش غنبدا لكم اليوم هو الموديل ديال فولكسواغن. موديل فولكسواغن ايوس تقريبا بزاف الناس كيعرفوها. فولكسواغن سياره مزيانه 2 لتر اسونس، ضريبه 3000 درهم. سياره ما غالياش بزاف. انا كانت تعرضات عليا وحده البيع كنت غنشريها، ولكن كنت غنشريها ب 4 المليون 4 وشي حاجه تقريبا، ولكن كان فيها مشكل ديال الطوا، ما كانش خدام ليها الديكابوطابل ديالها. دونك ما كاينش لاش ناخذ انا الطوموبيل هي ديكابوطابل وما خدامش، لان هادشي اللي كيفسر الثمن الرخيص ديال هاد السيارات، طون ساشون كو هي زويونه من الداخل ومن برا. غادي نخلي لكم فيديو ديال هذا باش تشوفوه، واحد 2 دقائق ندير لكم عليه واحد الفيديو صغير ونعاودو نرجعو نشوفوا الموديل اللي من بعد. والثمن ديالها كيتراوح ديك 6 المليون 6 المليون. جيب موديل 6 7 المليون كاع، تجيب موديل نقي زوين ما بيش يكون مزيان. فوالا دونك الموديل الثاني اللي غندوزو دابا هو موديل بيجو 307 سي سي. هاد بيجو الاغلبيه ديال الناس ما كتعجبهمش بزاف. انا بصراحه لو لوك اكستيريور ديالها شويه تقدر تذوقها الا درتي ليها واحد لو بتي رابيسمون دي جون زوينين شي حاجه بحال كتقدر تبان زوينه. المهم ما عليناش، هي سياره كتبقى زوينه سورتو الناس حاقرينها، ولكن راه ما بيهاش. واخا كتشوف بيجو هذا سياره فرنسيه راه مزيانه في هاد السيري هذا، سورتو هاد السيري هذا مزيان. فيها صالون زوين، فيها صالون كوير، فيها السقف اوتوماتيك تيفتح الوهبات. المهم محرك ما بيش، فيها محرك 2 لتر حتى هو كيديفلوبي شي تقريبا شي 150 شوفو. فوالا دونك شي سياره ما محسش مال زعما بالنسبه ليا انا. بالنسبه للثمن ديالها واحد 4 ولا 5 المليون كاع تجيب موديل نقي هاك كيدير راه مزيان. المهم هذا
هذا رايي الشخصي. المهم كيف من العاده انا ديما كنقول لكم الاراء ديالكم، ولا عندكم اي حاجه خليوها لنا في لي كومونتير، حنا كنجاوبوا كنتفاعلوا كاع مع لي كومونتير. دابا نخليكم تشوفوا هذا الفيديو هذا ديال لا بيجو 307 سي سي ونرجعوا نكملوا مع الموديلات الاخرين. اتوسي. احنا رجعنا عاوتاني. كنتمنى يكون عجبكم هذا الفيديو هذا اللي خليت لكم. دابا غادي ندوزو مرسيدس اس ال كا، مرسيدس اس ال كا دونك كابريولي. فوالا هادي كابريولي وهادي فيها غير جوج البلايص انت والمدام الا بغيتي. المهم هذه كتبقى سياره بحال غتكون عندك سكوندير ماشي سياره رئيسيه، وكاين اللي كنستعملها سياره رئيسيه لان انا براسي دازت عندي طوموبيل كابريولي فيها غير جوج البلايص. دوزت بها عامين تقريبا انا والمدام ديالي، ديك الساعه مازال ما عندناش الدراري، دوزت بها عامين ما عندي فيها حتى مشكل. المهم هذه اس ال كا كتعجبني حتى هي هذه السياره، هذه موديل 2001 تقريبا. تقدر تشري هذا الموديل هذا طيحها في النقاط حتى هو ديك 5 مليون كاع. تجيب شي موديل نقيقي زوين، شي واحد محافظ عليها مخبيها ما تستعملاتش بزاف وتستمتع بها مزيان. دونك هنا غادي نخليكم تشوفوا الفيديو ديال هاد المرسيدس هذه ونرجعوا نشوفوا المرسيدس الثاني.
دونك كيف ما شفتوا كنتمنى يكون عجبكم الفيديو ديال المرسيدس الاولى. دابا غندوزو للمرسيدس الثانيه، هذيك اس ال كا، هذه سي ال كا. هذه سي ال كا موديل جديد، موديل كبير، هذه فيها 4 البلايص، كابريولي حتى هي، غير هذه فيها الطوا ديال التوب، ما فيهاش الهارد توب، فيها السوفت توب هو اللي فيها، وكتبقى سياره حتى هي مزيانه، ديك 6 7 مليون حتى هي بحال هكاك. كتجي بحال هذا الموديل هذا القيقي، كاينه فيها 3000 درهم وكاينه فيها 8000 درهم ضريبه، ولكن تقدروا تجيبوا موديل 3000 درهم ضريبه ب 6 7 مليون، تجيبوا موديل تري بروبر نقي ما مستعملش بزاف. فوالا، وغادي نخليكم دابا تشوفوا الفيديو ديالها ونرجعوا نشوفوا اخر سياره اللي خليت لكم باش نشوفوها ونعاودوا ونرجعوا تو سويت. المعشوقة الجميلة اللي خليت الاخر هي بي ام او 93 او 93. دونك بي ام ديكابوطابل. هذه الى عندك شي شويه ديال الفلوس وبغيتي تستمتع ليها مع راسك تقدر تاخذ هذه السياره، هذه اللي كتبدا تقريبا من 10 المليون. تقدر تجيب موديل زوين، حتى هي فيها من 3000 درهم الضريبه وما فوق، ما كاينش ما قل. كاين في المازوت ديالها، ولكن المازوت غالي، المازوت كاينه 1500 درهم ضريبه، ولكن غتجيبها واحد 15 مليون 14 مليون تقريبا بحال هكا. المهم سياره او 93 حتى هي زوينه، فيها بزاف ديال لي موتوريزاسيون من 2 لتر كيف ما قلت لكم تطالع حتى الام 3 كاع نتايا الا بغيتي. الثمن ديالها هو تقريبا كيتراوح من 10 مليون الفوق. سياره رائعه كتعجبني بزاف، اللي فهمتي سياره رياضيه ومريحه واللي بغيتي مجموع فيها كلشي. نخليكم تشوفوا فيديو ونرجعوا من بعد باش نختموا هذه الحلقه ديال اليوم ونقول لكم ابسط.
كنتمنى تكون عجبتكم هاد لا فيديو هادي. كيف ما قلت لكم راه بزاف الناس كتفرج في الفيديوهات ديالي مازال ما تابوناتش. الله يخليكم اللي بغى يتبعني يتابونا يدير الجرس ديالو باش يوصلوا اخر الحلقات ولا اخر ما كندير في يوتيوب. سينون عندكم شي اسئله كيف ما قلت لكم ديما انستغرام فيسبوك عندي في الديسكريبسيون. عندكم اي اسئله بغيتو نهضروا في الخاص دوزو عندي الانستغرام لان بزاف الناس كيقولوا لي عافاك النمره ديالكم ما يمكنش نعطيكم النمره في بلاصه فيها بزاف ديال الناس. كنفضل تابوناو عندي في الانستغرام ديالي وديك الساعات الا كاين شي حاجه راه في ان ايشونج نقدروا نهضروا في الخاص على اي ما كاين حتى مشكل. وهذا مكان نقول لكم الى الحلقه المقبله وشكرا لكم.